السلام عليكم. ما زلنا مع لي زانهيدرتاسيد وغادي نشوفوا الان لي رياكتيفيتي وغادي نبداو الاول نقطه اللي هي اكسيون سير لو. اول نقطه هي اكسيون سير لو. يلا نتابع معايا مزيان. لانهيدرتاسيد اللي هو ار سي او او سي او ار بريم، هذا هو لانهيدرتاسيد. وبوجود هذا لاش دوزون، لاش دوزون سواء او ميليو اسيد او لا او ميليو بازيك. وكلكم كتعرفوا اشنو هو الفرق. او ميليو اسيد كنسميو لا هيدروليزاسيون، او ميليو بازيك كنسمي لا سابونيفيكاسيون. اشنو كيعطينا؟ كيعطينا اون فونكسيون اسيد، يعني كيعطينا ار سي او او اش بلس ار دو بريم سي او او اش، يعني انه كيعطينا ماذا؟ واحد لاسيد كاربوكسيليك. اوكي. نقطة أخرى، فإذا كان ار هو ار دو بريم غادي يعطينا ان سول اسيد، إلا كانوا مختلفين كيعطينا دوز اسيد. بين هاد النقطة هاديك ننتقل الآن للنقطة الثانية اللي هي أكسيون سيغ لي زالكول. سيغ لي زالكول اللي هو إلا عندك لانهيدرتاسيد اللي هو ار سي او او سي او ار دو بريم وبوجود الالكول، وبوجود واحد الالكول اللي غادي نسميه ار دو بريم و اش. اوكي. اشنو كيعطينا؟ كيعطينا ماذا؟ واحد ليستير اللي هو ار سي او او ار بريم او ار دو بريم بلس ار دو بريم ار دو بريم ار بريم هذا سي او او ماذا؟ هاد اش هاد السقانه، يعني وبوجود الالكول ماذا؟ كيعطينا ماذا؟ واحد ليستير وبوجود اناسيد، اناسيد اورغانيك او اناسيد كربوكسيليك. واضح؟ بغيتو نديرو الميكانيزم. الميكانيزم ديالو راه كيما القاعده دائما، يعني كيكون عندنا ار سي او او هاد الزيت هذا كله كيتعتبر الزيت، يعني او سي او ار دو بريم او بوجود النيكليوفيل اللي هو هذا ار دو بريم اش ار دو بريم او اش. اشنو كيدير؟ كيدير لاديسيون نيكليوفيل. اوكي. كيدير ماذا؟ كيدير لا رياكسيون داديسيون نيكليوفيل. علاش كنحصلو؟ كنحصلو على هذا المركب هذا اللي هو ار سي او او ما غادي العكس ثم او سي او ار دو بريم. اوكي. وهنا كتلصق فيها هاد او ار بريم دو بريم، وهنا اش وهنا بلس. من بعد شنو كتجي؟ كتجي المرحله الثانيه اللي هي ليليميناسيون. كيجي هذا هنا كيوقع الديباك ديال هذا كله اللي كيتسمى الزيت. اوكي. من بعد هاد الأمة شنو كيدير؟ ملي غيكون عندها هاد الأمة شنو غيدير؟ غادي ياخد ليا هاد الهيدروجين هذا. اوكي. دونك علاش كنحصلو في الاخير كلكم كتعرفوا. دونك هنا اشنو واقع هنا؟ واقع ماذا؟ ان رياكسيون ماذا؟ ديليميناسيون. ان رياكسيون ديليميناسيون، يعني هاد ار سي او هو او ار
دو بريم زائد ماذا؟ هاد ار بريم ار دو بريم سي او كان او موان. هاد او موان شنو دار؟ خدا هاد الهيدروجين دونك ولا او اش. واضح هادشي ياك؟ مزيان. اذا مزيان. ننتقلوا الان النقطة رقم 3. ننتقلوا الان النقطة رقم 3. النقطة رقم 3 اللي هي اكسيون sur l'ammoniac et l'amine primaire et secondaire. Ok? يلا فلا نهدر دا السيت اللي هو كالتالي R CO O CO R prime او بوجود. في الحالة الأولى غندير لامونياك اللي هو NH3 وفي الحالة الثانية غنخدم باللامين بريمير اللي هو R2 بريم NH2 والحالة الثالثة غنخدم R2 بريم NH R2 بريم يعني لامين بريمير لامين زيرو لامين سكوندير. اشنو كيعطينا؟ فكيعطينا الاخوان والاخوات كيعطينا ماذا؟ اناميد بريمير يعني كيعطينا ار سي او. رد معايا البال ار سي او. هنا في لامونياك كيعطينا ار سي او ان اش 2. لامين بريمير كيعطينا ار سي او ان اش ار بريم ان اش ار 2 بريم ان اش ار 2 بريم يعني كلشي كنحيدو منو داك الهيدروجين ان اش 2 هنا ان اش وهنا ان هنا ار سي او ان R2 بريم أو لا R2 بريم R3 بريم على حسب التمرين زائد كيكون مع ماذا؟ R بريم سي او او اش اللي حيدنا من هنا زائد R بريم سي او او اش. اوكي يعني كيعطينا اون جينيرال كيعطينا ماذا؟ اناميد بريمير زائد ماذا؟ اناسيد كاربوكسيليك يعني لاكسيون ديال لامونياك على الانهيدر داسيد كيعطينا ماذا؟ اناميد بريمير. غير في الحاله ديال لامونياك كيعطينا اناميد بريمير نوسيبستيتيي لامين بريمير مونوسيبستيتيي وفي هذا كيعطينا ديسيبستيتيي افيك ان اسيد. واضح؟ الميكانيزم راه كيما القاعده دائما لا رياكسيون ديليميناسيون رياكسيون داديسيون عاد لا رياكسيون ديليميناسيون يعني ار سي او هاد او سي او كله كتعتبرو كانه زيت يعني دغيا يدق عليه الديبار او سي او ار بريم. هنا غادي نخدم الان بلامين بريمير ناخدو يعني لامين بريمير هو ار بريم دو بريم ان اش 2. دونك هذا اشنو كيوقع ليه؟ كيدير لاطاك لا رياكسيون داديسيون وباعتبار النيوكليوفيل donc c'est une addition nucléophile, c'est une réaction d'addition nucléophile. donc كنحصلوا على R C O moins ثم O C O R prime وكتكون لاصقه هنا ماذا؟ هاد N ولاحظوا معايا مزيان غندير هنا R 2 بريم واحد اش وواحد اش وهنا بلس. اوكي من بعد كتجي ديك المرحله الاخيره اللي هي ماذا؟ مرحله ديال الاليميناسيون. مرحله ديال ماذا؟ الاليميناسيون يعني غادي يوقع الاليميناسيون ديال هذا الجروب هذا. من بعد انه هاد ار سي او او موان اشنو غايدير؟ غادي ياخذ هاد الهيدروجين دونك كنحصلوا في الاخير على ماذا؟ R C O
كاينه ولا لا؟ ثم ان اش ار دو بريم زائد ماذا؟ ما نساوش ار بريم سي او موان اللي خدا هاد الهيدروجين ولا او اش. ننتقل الان للنقطة رقم 4 اللي هو اكسيون sur les organes métalliques. اللي هو غنشوفو R2 بريم ام جي دي لي زورغانو ماليزيان اولا لي زورغانو ليتيان ليتيوم. رد معايا البال. فهنا لانيدر داسيد R CO O CO R prime au وجود ماذا؟ ان اورغانو ميتاليك اللي هو R2 بريم ام جي دي اكس اولا ام هو الليثيوم او بوجود لا الهيدروليزاسيون يعني لاش دوزو لاش بليس يعني كيعوض ديك موان باش. شنو كيدير؟ كيعطينا ماذا في الاول؟ كيعطينا ماذا؟ سيتون. كيفاش؟ كلكم كتعرفوا على انه لي زورغانو ميتاليك ce sont des réducteurs, ce sont des nucléophiles. هاد R2 بريم موان غادي يضرب هاد سي او من بعد ان هادي هي لاديسيون نيكليوفيل. من بعد هاد او موان غيجي لهنا هاد ضربت هاد جي هنا وغادي يوقع ديبار ديال هاد الجروب وغادي يعطينا ار سي او R2 بريم. القضيه هو انه كيعطينا ماذا هنا؟ كيعطينا ماذا؟ سيتون. كيعطينا سيتون الا انه ما نساوش انه كيعطينا كذلك ماذا؟ اناسيد اللي هو R2 بريم CO او موان مع هاد الهيدروليزاسيون يعني او موان اش يعني كذلك كيعطينا اناسيد. ومن بعد الا ضفت ليه كذلك R2 بريم ام من بعد فهذا غادي يعطيني الكول تيرسيير يعني ممكن. اوكي. ننتقل الان لنقطة رقم 5 اللي هو اكسيون سيغ لي زيدريل. اوكي. فغنهضر داسيد اللي هو ار سي او ار بريم او بوجود واحد ريديكتور فورت. او بوجود ماذا؟ ان ريديكتور يكون فورت. واحد ريديكتور يكون فورت. بحالاش؟ بحال مثلا il a LH4 c'est un réducteur fort au بوجود لاش دوزو لاش بلس اشنو كيعطينا؟ رد معايا البال. كيعطينا R CH2 OH زائد R بريم CH2 OH يعني في كل الحالات كيعطينا ماذا؟ ان الكول بريمير. فإلا كان هنا راني درت سيميتريك يعني R و R2 بريمير غادي يعطينا ان سول الكول. اوكي.